سلام، اليوم غادي نعطيكم حلول باش تقدر تبان لكم الدار ديالكم كبيرة وواسعه. اول حاجة هي السقف، من الاحسن نخليوه simple، ما نديروش فيه الزوق بزاف ونصبغوه بالبيض. نستعملوا الوان فاتحة في الحيط وفي الارض باش تبان الدار ولا الغرفة كبيرة. في الارضية نستعملوا الباركي ولا ال carrelage يكون كبير واللون ديالو فاتح، ومن الاحسن يكون محايد باش تبان الالوان متناسقه في الدار كلها. الكوزينة الا كانت صغيرة من الاحسن تكون مفتوحة كليا او لا نصف مفتوحة باش تبان المساحة ديالها اكبر. بالنسبة للاثاث خاصو يكون صغير ومعلق بحال des étagères ولا des lampes suspendues باش كتبان الغرفة كبيرة. كنزيدو المرايات اللي كيعكسوا لينا الضوء وكيخليو الدار ولا الغرفة يبانوا اكبر. من الاحسن ناخذ les canapés ولا الناموسيه اللي كنقدروا نستعملوها ك rangement الحوايج. نتمنى تكونوا استفدتوا معنا وما تنساوش تابوناو باش تشوفوا المزيد من الحلقات ديال ابي ديكو.